Hello les chéris, غنتلاقاو فيديو جديد هاد النهار. لا فيديو سميتها واتس ان ماي باغ، ça veut dire شنو عندي في الصاك ديالي. بون صراحه هاد لا فيديو سيتي با بريفو انها تحط دابا، جون سيتي بريفو انني غنفيلميها، مي بون راني كندير ان بتي بلانينغ نتاع لي فيديو. مي فيو كو هاد النهار حطيت واحد لا فيديو اللي ناضت عليها واحد لا بوليميك اللي فرانشمون جو ماتوندي با. لا فيديو بون يلا حطيتها اليوم، حطيت هذه واحد 3 ساعات ولا 4 ساعات، مي جيتي فريمون ايتوني من لي كومونتير نتاع الناس. بون سيتي اون فيديو بور لو فان دو ان. دونك لا فيديو اللي كنتو باقي ما شفتوها نخليها لكم هنايا في الاي، هي جو كوموند ولا جو مونس كو لا فواتور ديفون موا ديسيد. المهم نسيت شنو كان لو تيتر ديالها، مي سيتي تحدي تشالنج ان تروك بور لو فان، لان الحياه فيها بزاف ديال الحاجات خايبين. pourquoi pas on cherche شي حاجه une source de divertissement، شي حاجه اللي تفرحنا. اي فرانشمون ما واخا ديك النهار بور فو ضيعت الفلوس وكون ديك الفلوس كون صدقت بيهم وديك الماكله حرام، واخا عطيت الماكله بون هادشي للناس اللي كملوا لا فيديو، لان بالنسبه للناس انا الماكله ما كليتها صافي دير راني لحتها، الوغ كو نو انا قلت في لا فيديو دونك عطيت لمون كوليغ الغدا ولا عطيتو لون اوتر بيرسون. دونك في لي لقيت هذيك الماكله اللي عطيتها بما انها حرام، صافي دير ديك الصدقه ما ديجا صافي دير راها حرام. على بازي ماشي صدقه، مي بون بحال انا جي انفيتي كيلكان بغيت. ونرجعوا لا فيديو ديالنا هاد النهار اللي هي واتس ان ماي باغ. الوغ كتشوفوني عندي جوج ساك اللي كنهز ديرنييرمون، دو ساك اللي واحد شريتو هادي عام، واحد شريتو هادي واحد 3 شهور ولا 4 شهور، مي ما كنزولوش مكتفي. بالنسبه للناس اللي كيتبعوني في انستغرام اللي كيشوفوا لي ستوري ديالي ديما كيلقاوني دايره هذا على كتافي وتقولوا لي لا واش ما كتزوليش الصاك، واش كتسوقي بالصاك، ولا تيقولوا لي لا راك نسيتي الصاك خليتيه على كتافك. الوغ كو نو جو سوي لو جون ولا بوتيتر ملي خديت هذا الصاك هذا لانه فيو كيلي بوتي وبراتيك وفيه كلشي، زعما يمكن لي نجمع فيه كلشي، كندير كلشي في الصاك وكنخلي الصاك هكا على كتافي. لو صاك اللي غنوريكم دابا وهذا ابيتويلمون نتوما ملي كتشوفوه ولا ملي كتشوفوا شي صوره كتشوفوه داير بحال هكا. علاش بحال هكا؟ باسكو فيه هاد اللعيبه هادي، هاد اللعيبه هادي ان ريان دوتر كو الساروت نتاع الطوموبيل. الوغ لو ساك هذا كنت خديته من غوتشي. بون جو بريفير ما نقول لكمش الثمنات نتاع لي ساك ايتو، مي راكم عارفين دي ساك دو مارك يكونوا ان بتي بو شير، مي فوالا. المهم غوتشي سي لا مارك غوتشي، الي بوتي مي الي تري براتيك بحال اللي كتشوفوا، ما كيهزش بزاف، مي بور موا انا كيهز ليسونسيال. وليسونسيال اللي عندي نتاع كل سيمانه نتاع كل نهار تو سامبلومون هو هذا. ملي كنكون خارجه الويكاند ولا شي حاجه كنهز ساك واحد اخر اللي غنوريكم ابري، مي هذا هو ليسونسيال. بون كتجي كتحلو بحال هكا اي فوالا شنو كاين لداخل. لا بروميير شوز الساروت ديال الطوموبيل، دونك البورت كلي هذا شريته من مايكل كورس. دونك هذا من لاوتليت صراحه نتاع مايكل كورس كوتا واحد 40 ولا 50 اورو جو بونس. هذا البورت كلي اي فوالا جيم بيان. فيه هاد الشاشيه هادي، واخا جو سي با شنو وقعلو مي صدا دان كوتي. بون جو ماتوندي با انه كيصدي، مي فوالا صدا، مي بوف ما بايناش بزاف. دوزيام شوز ملي كنحلو الصاك كنلقاو فيه بيان سور تليفون. انا تليفوني كيتحشى، انا عندي 7 بلس، ديما كيسولوني على تليفوني ليلى شنو التليفون اللي عندك ولا شنو هما باش كتاخدي التصاور اللي كنحط في انستغرام. اون جينيرال كناخذهم بالتليفون وكناخذهم ب 7 بلس. اي فو دوفي سافوار كو بون دابا خرج ال 11، مي بحال دابا ملي كنخرج الاس ولا الاكس اس ولا ما عرف شي حاجه بحال هكا لا كاليتي ديالو ما كانتش زوينه. باغ كونطخ لا كاليتي ديال 7 بلس زوينه بزاف. الكيس راكم فايت لي وريتها لكم، سي من عند ايديال اوف سويدن. دونك هذه سي اون بوشيت ريجيد، وهاد اللعيبه هذه باش كنهزني. انسويت هاد الصاك هذا بحال قلت لكم ما كاينش بزاف، مي كنحاول ندير فيه لي مينياتور. انا من الشكل ملي كتكون عندي شي ايدي ولا بحال دابا باغ اكزومبل درت ان كيسيونير في انستغرام قلت لكم قولوا لي شنو هما لي فيديو اللي تبغوني ندير. باغ اكزومبل هاد لا فيديو هذه كنتو بروبوزيتيوها ليا، كنقيد في هاد خاصني يكون عندي دائما ان بلوك نوت ولا شي حاجه فاش غادي نقيد. المهم شي اون ايدي اللي غادي نجيو ابخي غادي ندير هكاك بوستيت اللي غادي نلصقو باش تبقى ديك ليدي في راسي فوالا. ولا كنكون كنفكر في اون فيديو وكندير لها التسلسل ديالها ولا شي حاجه اللي خاصني نشريها. المهم بريف خاصني اللي تيكون عندي دائما بوستيت. اي واحد الحاجه لا فيديو هذه جو بونس لا فيديو الرابعه اللي غادي ندير في لاشين ديالي اللي هي نتاع واتس ان ماي باغ. درت الاولى غنخليها لكم هنايا، ما عقلتش شنو كان فيها. كان عندي ديك واحد الساك تاع مايكل كورس. درت الثانيه اللي كان فيها فوالا كنت دايره واحد الطفيره هكا قاسمه شعري في الوسط ودايره طفيره. ديك الساعه كان الساك تاع لوي فيتون
ما عرفتي لا ساك سميتو هذاك سبيدي، فوالا كان فيها سبيدي. والثالثه كنت عندي ان ساك نوار نتاع كوتش. ديك الساعه جيتي توجور كنقلب على السكه الكبار. اي لا فيديو الثالثه نتاع الساك ديال كوتش تاع قبيله اسكيتي زعما درول فيلميتها، كانت عند ملك شهرين. ايماجينيو كان فيلمي ديك لا فيديو انا حاطه ملك فوق رجلي وكنتحرك هكا باش ما تبكيش، حيت جافي اونفي فيلمي الفيديو، وكانت هي صغيره ما كتخلينيش وكتبغي تهز داكشي كامل، وكنت دايرها فوق رجلي باش فيلمي ديك لا فيديو. اي فريمون زوينه، غنخلي لكم هنايا اللي هي لا فيديو الثالثه. اي فريمون لو كونتوني كاين شي حوايج تبدلوا وكاين شي حوايج اللي بقاو، مي بون المهم الساك ملي كيكون الساك مبدل، الفورما ديال الساك ولا لا طاي ديال الساك هي اللي كتخليك ديسيدي شنو غادي ديري في قلب منه. وخلاص مازال لي دو بتي تروك، مازال لي اعطير. اي فيو كو الساك صغيور خاصو عطير يكون صغيور فحالو مينياتور بحال هكا. دونك هذا سي لو مون غيرلان، ياك سي لو مون غيرلان فوالا. دونك هذا سي لو مون غيرلان ديال غيرلان. مخليها في الساك عندي، الساك عندي مخليها احتياط، مي فريمون ريحتو زوينه. اون جينيرال كندير العطر، وعندي واحد القرعه العطر في الطوموبيل وقرعه العطر في البيرو. مي فوالا هذا في الساك هكا براتيك مزيون. عندي مينياتور واحده اخرى اللي هو هذا لو بوتي بوتاليف نتاع جيفونشي. دونك العطر نتاع جيفونشي اللي عندي في الطوموبيل فوالا. دونك هذا سي لو روز بيرفيكتو، هذا كيعطي دي ليفر شويه روز ولا شي حاجه زعما ماشي شي فوالا. المهم غير بويمين، غير باش تقاد به وجهك ديك النهار وما تبقاش ديك النهار وجهك مريض ولا شي حاجه. المهم احتياط. اي بور فينير شنو عندي في الساك؟ لان ما فيش بزاف ديال الحاجات. عندي هنايا فوالا اللي كتشوفوا عندي مي كارت بونكير لا كارت ناسيونال، فوالا كارت بونكير كارت ناسيونال. وهنايا عندي جو بونس عندي الصرف، عندي كلي يو اس بي عرفتها فوالا. عندي هنايا كلي يو اس بي باسكو شي نوبات كيكون عندي بحال دابا شي دوكيمون غنديه من الخدمه غنجيب هنايا للدار غنخدمو ولا شي حاجه، دايره كلي يو اس بي فين غنديها. اي عندي لا موني بور لو باركينغ. وعندي هذا بوستيت مقيده فيه فوالا، مقيده فيه. ايماجينيو لي فيديو افيلمي كنت باغيه نفيلمي ويكلي فلوغ ميك اب مورنين ان دي اي واي بيرو. دونك ويكلي فلوغ تفيلما، ميك اب مورنينغ تفيلما هي لا فيديو. جو بونس لي غتكون من بعد ولا لي من بعد هذه، مي هي راها واجده في يوتيوب اون بريفي. قلت لكم هاد لا فيديو جات سبيسيالمون هاد النهار فوالا. ولي ميل اللي خاصني نجاوب عليهم داكشي كامل نخليو الورقه بما اننا ما ساليناش. اي بي فوالا. دونك هذا الساك اللي كنهز ابيتويلمون كل نهار، اللي كتشوفوا في ستوري كتلقاوه هكا فوق كتفي، هو هذا باسكو لي خفيف وصغيور. اي فريمون زعما سي جو في با دير سي ان انفستيسمون، مي زعما شي حاجه انا جيم بيان ان فيت لي ساك دو مارك. جو با لو جونغ اللي كنشري الساك بزاف، مي كنبقى وملي كنشري الساك اللي عاجبني. انسويت دابا غادي نجيو للساك الثاني اللي هو هذا. دونك هذا سي لولو نتاع ايف سان لوران. الوغ هذا الساك هذا شريته في مون انيفرسير. اي هذه عامين تانجاجيت انا ليلى مع راسي، ليلى قالت ليلى ملي غادي يكون لانيفرسير ديالك غادي تشري راسك شي حاجه كي تفرا بليزير، شي حاجه اللي انت باغيه، شي حاجه انت اللي عاجبك. سا ريان ولا il faut pas à la base انك تسناي شي واحد il t'offre un cadeau وبور طون انيفرسير. فازي انتينا الحاجه اللي انت عارفه راسك شهوتك فيها وانت فريمون باغيها سيري وشريها راسك. دونك هذا سيتي بور لانيفرسير دو مي 30 ans et je peux vous dire que j'ai craqué mon slip بحال اللي كيقولوا باسكو هذا يكوت hyper cher. مي فوالا جو مو دي المهم سي بور 30 ans كديروها نوبه في العام. اي نوبه في العام قلت غادي ندير لخاطري، ماشي دابا عندي كلكو زيدي نتاع شنو بغيت نشري مي 31 ans. مي فوالا جو سي با واش شنو غنشري. بون اون فيرا ملي يكون مون انيفرسير 1 نوفمبر نبارطاجي معكم شنو غنشري. دونك هذا سي لو لولو. هذا الي اون فلور بحال اللي شتيو نوار. وصافي فيه هاد هكا دوبل شين هكا دوري، يا اما كتهزو هكا على الكيف يا اما كيجي هكا اون بوندوليير نتوما كيفاش بغيتيو تهزو. اي هذا شنو كاين في قلب منه؟ هذا اون جينيرال كنهزو الويكاند وتنهزو ملي تنكون مسافره، باسكو ان فيت مون بروميير ساك زعما ساك دو لوكس اللي كنت شريت بقيت مخبعه. اول واحد دابا عندي واحد الساك اللي ما كنبقاش نهزو لي تيلمون سينس انني نخبعو، وبوك كنت كنكون مخلوعه عليه. حتى قلت لي طومبي ليلى زعما واحد الوقت بغيت كنقول اوكي سا ساعه انك تشري ساك غالي تبقى مخبعه. اش نقول صافي زعما تو طونفو زعما شريتو بوركوا شريتو باش نهزو وفوالا بور ان بروفيتي، ماشي باش يبقى عندي محطوط في شي بلاصه. ديكو فريمون هذا نخرجها منه. الوغ ملي كنحلو ديجا لو ساك فوالا الي كوم سا كبيبر حتى هو شويه من الداخل، كبير ماشي كبير بزاف، ماشي بحال الساك اللي كو جي لابيتود انني نهزو معايا، مي هذا كبيبر فوالا. فيه هاد لابارتي هادي الاولى، فيه هاد السنيسله هادي هنايا
هذه ايناس. وفي هاد لابارتي هادي بون نبداو لابارتي الاولانيه فيها لو بورتفوي ديالي ولا لو بورتفوي فوالا لو بورتفوي. كتعرفوا فايت لي بارطاجيتو معكم بحال اللي كنت قلت لكم في لا فيديو اخر فيديو نتاع واتس ان ماي باغ. دونك سيتي هاد لو بورتفوي هذا سيتي ان كادو دانيفرسير فوالا. دونك هذا ديال بوربوري اي فريمون بقى زوين. الوغ هذا كنت ملي كنت حبله بملاك جو لي روسو دونك صافا غادي يدير بيانتو 3 سنين اي فريمون زوين بزاف. فيه هنايا لي كارت ديالي. هنايا شنو فيه هنايا؟ حتى هنايا دي كارت لا كارت ديال الكوافور فوالا. كنكتشف هنايا فيها الصرف جو بونس. انا راه ما عنديش معفل دابا واخا تيكون عندي الصرف كنخدم لا كارت بون غندير بواطه نجمع فيها الصرف فوالا. المهم هذا فريمون بقى زوين. جو مابيل جو مابيل جو سي با لو بري ديالو باسكو على باز ماشي انا اللي شريتو. اي لا عندي 100 درهم عندي 100 درهم ديال الصيف. اصافا ملي كنت ماشيه بوغ ما بقاليش كاع الدرهم فوالا 100 درهم نخليوها شي نهار في لايغوبور. مي فوالا هذا الى تري براتيك حتى هو كنهز فيه كيهز صراحه ماشي ما كيهش. هادوما في هاد لابارتي هادي هكا لي كارت هنايا اي تو فوالا. مي جو بريفير انا هكا يكون تشد بصديفه باش يحبسني ما يخلينيش انني نعمرو بزاف هادوك اللي كيتشدوا بالسنسله. ensuite دونك هنايا اون جينيرال فهاد لابارتي الاولى كيكون فيها البورتفوي وتيكون فيها التليفون. ensuite كاينه هاد السنيسله هادي فوالا. غنجيو غنجبدو داكشي كامل اللي بقلبنا. بون الصاك انا راني ما قصتوش زعما خليته كيف ما هو كيف ما تيكون دابيتود باش تجي فريمون ديك لا فيديو. ماشي غنمشي نعمر صاكي باش عاد غنجي نفيلم لكم فيديو سي با سا لو بوت. دونك دابا كنحاول نخرج من عندي هنايا في الوسط. عندي دو سانت عندي عطير كوم توجور. دونك هنايا عندي لا بيتيت روب نوار ديال غيرلان اوسي تاع هاد لو بارفان هذا ريحته زوينه. انا عاود نشوفو عاوتاني زوينه مي سكري. دونك هذا غير اوكازيونيلمون فيو كو دايره في الصاك. ان روج على ليفر صغيور. هنايا عندي لو هودا بيوتي دونك سي لا تانت جو بونس 37 ولا شي حاجه بحال هكا فوالا. سي لا تانت 37 تاع هذا اللون هذا كيعجبكم. وخلاص عندي ستيلو بون ستيلو لان سيغمون غادي يلقاو عندي اجندا ابري. دونك ستيلو باش نكتب. عندي هنايا الخاتم بون براسلي عرفتي شنو الخاتم الاخر. دونك عندي هنايا البراسلي ديالي تاع داني ويلينغتون سي سيغ شنو بكون دايراه وزولته. بون جو بونس سا لوكازيون انني نعاود نديرو في يدي باسكو جيم بيان هاد لي براسلي هادو. اي اون باغ اوسي نتاع دانيال ويلينغتون فوالا علقتهم. اي عندي هنايا سيرتيفيكا دوطونتيسيتي نتاع الصاك. جو سي ميم با علاش مخلياها مي جو بونس باسكو كنسافر لان في لايغوبور الا مشاو شدوني الا شكو في انه كونتر فاسون وما عنديش لا بروف كلهم ياخذوه وعاد ابري عاد خاصني الديوانه وما عرفتش فيلم اخر. الحمد لله. بون جو بونس سي سا جو بونس لو تروك نتاع certificat d'authentification ولا شي حاجه سي صا. بون بريف انا مخليه هادشي هذا كامل كوم جو فوز دي لانك فيو كنسافر بزاف هو اللي كنهزو معايا في لايغوبور بو ايفيتي انه يكون ان بروبليم تاع ما عرفتش كونتر فاسون ولا شي حاجه تبقى ما عنديش وهذاك عاد نقص نقلب ونجبد. اي نجيو لوتر كوتي شنو عندنا فيه انتو المهم ساك الله الا كيهز عندنا هذا دو تروك جو بونس يكونوا عندي دائما. عندي هذه كريم بور لي مان نتاع الوغ هذه نتاع اليزابيث اردين. هاد لا كريم هي زوينه بزاف ريحتها زوينه اي انتونس. وراكم عارفين دابا غيدخل ولا داخل البرد. ملي كيدخل البرد فريمون الداس كتنشف كامله كو سو سوا اليدين ولا الرجلين ولا الوجه. المهم كلشي كينشف خاص ان ماكسيموم ديدراتاسيون. دونك عندي لا كريم دو مان عندي بارتو. عندي عند راسي عندي في الطوموبيل عندي في البيرو وعندي في الصاك ديالي. سينو عندي الوغ هذا سي ان انتي بكتيريان بور لي مان. habituellement كنكون كنخدم نتاع بات اند بودي وقت شحال هادي ملي كنت كنكوموندي من لي ايتازوني وداكشي. مي بون هذا عندي نتاع ميرسي اوندي سي اون مارك فرونسي جو بونس فوالا زوين بزاف كتلقاو كيتباع في سيفورا اي تو. دونك هو اللي عندي هنايا. اي عندي جوج حاجات مازال كاين جويب اخر في الصاك هو هذا مي خاوي ما فيه والو. دونك عندي اجندا بحال اللي قلت لكم البلانينغ تاع لي فيديو. اي جو بونس هادو كانوا لي فيديو نتاع لو موا ديال سبتمبر. هانتوما شوفوا هانتوما هنايا كانت فيديو انفيتي نتاع لي بارفان
شنو هذوك فوالا لي فيديو اللي مازال افيلمي ملي كنكون غنفيلمي كندير ان بيتي في اي جو بونس هذا بقى من اخر صفرة. هو سي ان ماسك هيدغاتون، حيت انا ملي كنسافر وملي كنكون في الطياره كندير لو ماسك لوجي باسكو الطياره وديك لالتيتود وداكشي كينشف لي وجهي وفيكو كيتحلوا لي بور، دونك خاص فريمون الوجه يكون منقي. لان ان فيت شنو كان كيوقع لي تنكون مقاده هنايا وجهي مقاد ما عندي لا حبوبه لا والو. انا كنهبط المغرب كنوصل للدار كتقول لي ماما ويلي مال وجهك حالته فيه الحبوب. انا شنو كنت كندير بون النتيجه كنا على برا راه عارف ملي كتكون غابر بوندون ان لون مومون زعما ان لون مومون فوالا ملي كتبغي تمشي كتبغي تكون تمشي مقاد لابس مقاد مزيون لابس الطالون مقاد لوجي الفون دو تان كلشي مقاد وداكشي كامل. دونك جو فيزي سا مي كنت غير كنوصل فريمون وجهي كيطبق لي بالحبوب. علاش؟ باسكو ملي كتكوني في لالتيتود لي بور كيتحلوا. ملي كيتحلوا لي بور شنو كيلقاو غير ديك لي برودوي شيميك ولا الفون دو تان ولا المهم دي تروك اللي ما خاصهمش يتابسوربو في الوجه هما اللي كيكونوا ديكو كيطلعوا الحبوب. الوغ شنو وليت كندير؟ وليت نمسك كوم سا نسوق الماء السوقيت كنمشي فريمون عاديه لابسه الصباطه ما كنلبسوش لان انا مشكل كيتنفخوا لي رجلي في الطياره. كنت ملي كتوقف في الطياره وكنبغي نلبس الصباطه كنبغي نحماق دونك كنمشي فريمون ما ندير لا مكياج لا والو يمكن ان تري دايلاينر ولا شي حاجه. اي توجور في الطياره ان ماسك كنديرو لوجهي اي فريمون ملي وبدت عليها لاحظت سورتو انا كنسافر بزاف دونك لاحظت ان فوالا سي سا لو ريزولتا. بغيتو ما يطلعلكمش وجهي تكونوا مسافرين سي سكيفو فير فوالا. المهم نجمع الساك ديالي ونعاود نرجع لكم. اي بي فوالا دونك هذه هي لا فيديو ديالي نتاع وات ان ماي باغ. وريتكم لي ساك اللي كنهز لو بلو سوفون ديرنييرمون. عندي واحد الساك واحد اخر غوز مي ما هاديش شحال ما هزيتو صراحه. دونك لو بوت تاع هاد لا فيديو ملي قلت لكم لي ساك ديالي ولا لي مارك نتاع لي ساك ديالي باسكو جو سي كو غادي تسولوني لو بوت ني با دو فريمي ولا انكم تقولوا كنجي نعق عليكم ولا عاوتاني بالفلوس نتاع هاد الساك هذا كانت يمكن لي نصدق وكانت يمكن لي ندير. راه شوفوا راه ما كنجيوش نبينوا كلشي والصدقه خاصها تبقى مستوره. تعلمتها منكم صراحه انني واحد النهار ملي قلت ملي كنجي نبدل لا كارد روب ديالي والحوايج اللي عندي كنمشي كنديرهم نصدقهم قال لك كنجي نفسر عليكم باش نوري الصدقه. دونك الوغ سي با الكا اون فيت انا ما بغيتش ندخل صراحه في هذا لو ديلير هذا كامل تاع قالوا لي قلت لهم وديك الشيء وهذاك. سي با moi je sais juste de faire des vidéos اللي كيعجبوني اللي جو ماميوز انني نفيلميهم اللي نتوما فو زاميوزي انكم تشوفوهم. ما عندي لا مع السبال لا مع عطيه لا افلام داكشي كامل جو مون فو. جو سوي فيير بكم بلا كوميونيتي اللي عندي. فوالا دونك جيسبر فريمون ان هاد لا فيديو هادي تكون عجباتكم. سي لو تاغ واتس ان ماي باغ. اي نتوما قولوا لي شنو هما الحاجات اللي عندكم ضروريين يكونوا عندكم في الصاك باسكو انا ملي لاحظت لقيت عندي او فيل دي زاني شنو هي الحاجه اللي كتعاود هو الديزانفيكتون ولا كريم ديال اليدين وشي هكاك افي بون مين. المهم دابا ولا عندي غير ليسونسيال حيت واحد النوبه في الصاك كان عندي فيه حتى سليب وكوش نتاع ايناس. وي سليب وكوش في ايناس مي بون دابا ما كاينش. بون سور سو جو فو دو غرو بيزو. ما تنساوش لايكيو لا فيديو ان كومونتير تقولوا لي نتوما شنو هما لي تروك اسونسيال اللي عندكم. وحاجه واحده اخرى تبعوني في انستغرام ديالي اللي هو تو بور سو فير بيل غنخليه لكم هنايا تنكون حاضره فيه بريسك تو لي جور. بون جو فو دو غرو بيزو نقول لكم سلامه باي باي.